Concentrez، شوفوا لي مليح البينالتي هذايا باش من بعد تجي السؤال، ماشي؟ Voilà، تفضل ابعث المخرج. هيتيري ان شاء الله هذا. باذن الله راح يتيري. راح يتيري. كل واحد عنده la technique تاعو، ما تسالوش خويا. هو l'essentiel ما يحبسش. هذا راهو جاي، هذا راهو جاي ان شاء الله. هذا ال train تاعنا تاع هذيك كمل. خلطها كاع ال gardien. ويعجبني ال gardien، شوف والله ما تاثر ما والو، قاعد في بلاصتو. كان راني رحت فهمتي غلبت القبيح. هيا c'est bon c'est bon، انا ملاح. هذه صرات. ماركة ما ماركة. ماركة ماركة ماركة. ماركة. ماركة ما ماركاش مش مشكلة. بصح هو الهدف هذا تسجل في اطار ضربه جزاء في البطولة الصينية. السؤال يقول شحال من ثانية بين ما قلع السيد والتسديده؟ هم عندكم الاجوبة، اختاروا واحدة منهم. او démarre ال chrono عندكم باش نبداو 25 28 33 38 ثانية. رقم 8 محمد. 33. 33. اسمح لي شو دقيقة. لا لا اسمح لي، لا لا هاني جاي هاني جاي. هاي واحد زيدوا، اصبر اصبر. خمسة المونير. 25 secondes. شحال؟ 25. 25. تسمى هكذا شغل عميتوها بالك، شغل دوك نعطيكم جواب وخلاص. هاي نحطوا 38 ثانية خلاص، parce que كي تنحوا زوج خلاص، تنحوا زوج خلاص ما درنا والو، كي تنحوا زوج ما درنا والو خلاص. 38 ثانية عباك شغل هذه la guerre خويا، ما تقول لي والو. نروحوا لي لا تفضل. سفيان هنا اسمح لي برك، الموقف تاع الحاكم هنا ما كاش قانون، ما كاش قانون. هذا واش حبيت انا راني نخمم نقول لك لازم القوانين يبدلوهم. Exactement bien sûr. ولا chaque pénalty. نروح صح.